السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في قناة اثر ثقه، قناة اللي مع كما يقول لك toujours مفرحتكم، toujours هي اللي تحوس عليكم، toujours تجيكم بجديد. كما البارح جيناكم في ال live في les garde-robes، هذه فيها كاع ال métrage، فيها كاع les couleurs. هذه الخطرة راح نجيكم دوكا بالفيديو الحصري، الفيديو هذايا les spécial راح نخدموه les garde-robes اللي بزاف طالب عليه الغاشي تاعنا toujours. واش فيها métrage، شحال فيها العلو، شحال فيها طول. اليوم راح نورو لكم كما يقولوا بثبات كاع les garde-robes اللي عندنا، ال métrage الكبير الصغير، حتى اللي فيها كما يقول لك بلاكار من الفوق. حاب يقول ال garde-robe نبدا بها ان شاء الله. ال garde-robe هذه اللي مخدومة بال bois rouge، السعر تاعها راهو تنافسي تنافسي في مدينة القليعه اللي مخدوم فيها. قلت لكم درنا لكم un placard صغير من الفوق وال garde-robe تحتها toujours بالمفتاح، حاب يقول تفتح وتغلق. نبدا لكم هنايا côté gauche تاعها اللي فيها هي زوج بيبان coulissantes. نبدا côté gauche تاعها اللي عندكم هنا وين تعلقوا القش، وعندكم هنايا دفة طاجيره مخدومة كاع بال multipli، اللوح ما شاء الله بال garantie. وعندكم هنايا un petit tiroir تخبوا فيه الصوالح مليحة. هذه la chambre تاع les enfants، فوقها تقدر الانسان يدير les vestes، couvre-pâtes، يقدر يدير فيها كما يقولوا شحال من حاجة. فيها deux portes ثاني coulissantes، حاجة ما شاء الله اللي فيها كما نقولوا السعر تاعها راهو ب 4 ملايين و800، 4 ملايين و800. نوريكم هنا côté droite تاعها، شوف كي تعود مغلوقه بالمفتاح الباب ما تفتحش، بصح غير ما تفتح الباب تاعك هاي لي حاب يقول صوالحك تخبيهم ما شاء الله. فيها ثلاث دفات و toujours un petit tiroir تخبي فيه toujours صوالحك. ال chambre هذه اللي قلت لكم ال chambre عفوا، هذه garde-robe toujours اللي مخدومة bien finie، اللون تاعها ابيض. نروحوا ال garde-robe الكبيرة اللي فيها trois portes، اللي حب حاجة large. قلنا لكم السعر تاعها 4 ملايين و800، 4 ملايين و800. و bien sûr اللي يجي والمتابعين تاعنا toujours راح نساعدوهم. نروحوا la garde-robe كبيرة وزايد عليها غير مليون وزايد عليها باب، حاب يقول فيها trois portes. درنا لكم باب زيادة هنايا وفيها trois tiroirs toujours doublés، كلش doublé. وفيها ثاني trois portes coulissantes من فوق تاع البلاكار ديالها اللي تخبي فيها toujours كاع صوالحك ما شاء الله bien fini، مخدومة بال multipli. هذه يكون فيها واحد deux vingt. السعر تاعها اللي راهو 5 ملايين و800. اللون تاعها قلنا لكم toujours في ال blanc neige، حاجة ما شاء الله bien finie. نروحوا toujours نولي les simples اللي ما فيهاش بلاكار من الفوق، garde-robe simple. شحال بلا درنا لكم هنايا ثلاثة تاع اللاد، فيها trois portes coulissantes، miroir في الوسط. نبدا لكم côté gauche اللي فيها اربع دفات، حاجة ما شاء الله toujours من عند اثاث الثقة، والسعر تاعها راه تنافسي. هذه تقدر ديرها باذن الله تعالى حتى chambre à coucher، نقدر نبيع لك le kit ال matelas وال semi-coffret، ونبيع لك ال grand dossier وال petit dossier les tables de nuit و la coiffeuse. هذه هي la finition تاعها، هاي ليك دارت 5 ملايين و200. مازالت عندنا هنا طاجيره جيبوها لنا. نولي لهنايا toujours عندنا un autre garde-robe toujours les 5 ملايين و200، mais هذه الخطرة درناها فيها ثلاثة les tiroirs زيادة من تحتها، ثلاثة les tiroirs زيادة من تحتها. بعد ما كانت الاولى هذه ما فيهاش les tiroirs، هذه modifiée خدمنا لكم ثلاثة les tiroirs. عندكم هنا ثلاث دفات. نولوا هنا ال milieu تاعها عندكم dressing وين تعلق المراة ولا الراجل يعلق ولا الولد يعلق القش تاعو. و bien sûr منا ثلاث دفات دارت 5 ملايين و200 toujours le bois rouge. عندنا هذه الصغيرة ال petite les enfants منها، هاكو تعرفوا حاجة bien finie. ثلاث دفات من هنايا، واحدة زوج ثلاثة مع tiroir من تحت toujours. حاجة اللي شابه في هذا la garde-robe هو le tiroir. ومن هنايا درنا لكم وين يعلق dressing، وين يعلق القش، plus الدفة تاعو tiroir من تحتها. حاجة كما يقولوا bien finie. السعر تاعها راهي ب 4 ملايين و200. نولي toujours راني نصغر لكم دوكا في ال métrage. هذه اللي فيها متر و20 داير 39، فيها اربع دفات من هنايا، deux portes coulissantes bois rouge première. وعندكم un tiroir secret داخل خبي فيه صوالح. عندكم dressing وين تعلق القش plus. دفة، حاب يقول فيه خمس دفات و tiroir. السعر تاعها راهو ب 39. اللون البني، نقولوا للون البني. عندنا la garde-robe هذه لي toujours مخدومة bien finie، bois rouge première. عندك côté droite ربع دفات، فيها trois portes coulissantes، فيها واحد المتر و80 هذه حتى 2 متر. وعندك هنا وين تعلق toujours القش تاعك، dressing مع دفة من فوق، وعندك دفة plus tiroir secret من تحتها الولد يخبي فيها الصوالح تاعو. عندنا les garde-robes هذا كامل على جال les clients تاعنا اللي طلبونا بزاف ويقولوا لنا واش عندكم جديد. هاو جديد toujours، وراكم تبعونا في ال live toujours، abonnez معنا، كثروا لنا من ال j'aime، وحنا رانا هنا باش نفرحوكم ونعاونوكم. السعر تاع هذه، هاوليك السعر تاعها 5 ملايين و500، السعر تاعها 5 مليون 500. Bien sûr les abonnés تاعنا راح نساعدوهم. نولي الهدية اللي دير 4 ملايين ونص، toujours في ال blanc. اللي يحبوا حاجة في ال blanc، toujours très demandé ال blanc، انا نخدمو لكم في ال blanc بزاف. Dressing plus tiroir من تحتها، عندكم دفة من فوق، خدمنا لكم هنايا miroir complet، الانسان يقدر يشوف روحه، ومن باب ضربناه ب l'incision، حاجة شابه، qualité تاعها bois rouge وربع دفات. السعر تاعها كما قلت لكم راهي ب 4 ملايين و500 ونساعدوكم. نولي لهنايا la couleur marron، شوف la couleur marron تاعها شحال شابه، toujours 4 ملايين ونص. خدت هذيك في ال blanc بصح هذه في ال marron. هذيك la finition كيف كيف تلقاها dressing دفة plus tiroir secret، le bois، bois rouge première، حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie، toujours من مؤسسة اثاث ثقه، نخمو على la finition، حاجة اللي تنفع ال client تاعنا. عندكم ربع دفات، ربع دفات، حاجة ما شاء الله، باب تاعها bien fini والديكور. السعر تاعها كما قلت لكم 4 ملايين ونص. نولي حاجة الخشينه كاع تاع الخشين، هي le hêtre massif اللي كانوا بزاف يقولوا لنا نحوسوا على les garde-robes في le hêtre. هذه اللي فيها متر و60 دارت 88، 8 ملايين و800 ونساعدوكم. داخل كاع بال multipli، حاجة في الخشين ما شاء الله، فيها ثلاث دفات من هنايا، ثلاث دفات منا، la finition تاعها شابه ما شاء الله. وعندكم من هنايا dressing وين تعلق القش، حاجة ما شاء الله، plus الدفة هذه مخدومة كامل بال hêtre massif. السعر تاعها كما قلت لكم 88. نولي لكم انايا toujours عندنا اللي حوسوا بزاف على les lits تاع الاولاد 80 ولا 90. عندنا les tables de nuit في le hêtre ولا في ال bois rouge. السعر تاعها table de nuit في ال hêtre من 11 حتى مليون و300. واسمو ال lit تاع الاولاد راهو في ال bois rouge ب 14 13 ونساعدوكم. وعندنا حتى في ال hêtre، هاي ليك في le hêtre اللي يدير 22 ونساعدوك، 22 ونساعدوك، حاجة ما شاء الله. Le hêtre massif premier choix، la finition، الثقل، الديكور، حاجة كيما نقولوا تبيع راحة. عندنا في la couleur blanc، نولي la couleur blanc لهنايا اللي حوسوا بزاف على ال rose bonbon ولا rose fuchsia. هاوليك عندنا deux couleurs تاع ال rose، وري لهم هذاك وزيد وري لهم هذا اللي راهو بمليون و400 ونساعدوكم. Bien sûr نساعدوكم، راكو toujours في هذا الثقة. Les bébés ما ننساوكمش، عندنا كما يقولوا حاجة ما شاء الله اللي تنفع الام الجزائرية. عندنا berceau تاع الاولاد اللي يدير 32 مخدوم بال hêtre bien fini ما شاء الله، داروا له un tiroir، يحب يزيد يطلع ماشي يجي مع ال lit سوا سوا. نحي côté هذا الام ما تجيناش كاع، tiroir تاعو هاوليك تخبي فيه صوالحو حليب و les couches et tout، حاجة ما شاء الله toujours من محلات اثاث ثقه. وفي الاخير واش نقول لكم، كثر خيركم اللي راكم تتابعوا فينا، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، حنا رانا هنا باش نفرحوا معاكم ونعاونوكم. في الاخير سلام.